قوة إلا بالله لا حول ولا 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 قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد نبي الشيخ على الشيخ خزا بعد نشرب رحمة الله عليه اللهم صل على سيدنا محمد نبي الشيخ على الشيخ خزا بعد نشرب رحمة الله عليه اللهم صل على سيدنا محمد نبي الشيخ على الشيخ خزا بعد نشرب رحمة الله عليه وآخر مدد تک بہت ইরশাদ আমরা আপনাদেরকে কি দিয়ে সন্তুষ্ট করব এরকম ধন আমাদের কাছে না